السلام عليكم. اليوم غنديرو تصحيح ديال اختبار ديال مباراة التعليم الثانوي تخصص الرياضيات لسنة 2017. السؤال الأول تيقول بأن بالنسبة للإكزارسيس الأول عندنا سوا A appartient à R et une suite N appartient telle que N appartient à N de réels tel que E0 égale à A et quel que soit N appartient à N, En plus 1 égale à sinus En. بالنسبة la question الأولى pour toute valeur de A la suite En est واش غتكون croissante ولا bornée ولا convergente ولا décroissante. بالنسبة لهذا الاقتراحات اللي باينه النيت مزيان بانها بورني حيت السينوس غيكون محسوب ما بين ناقص واحد وواحد. بالنسبه للكرواسونت سا ديبون دو فالور دو ا، نقدروا نعطيو شي امثله اللي تتبين بانها ماشي كرواسونت. بالنسبه للكونفيرجونت حتى هي ديكرواسونت، يعني هذوك الحالات الاخرين على حسب ديال لا فالور دو ا. المهم غنبداو بعدا نبينو انها بورني. اون quel que soit n appartient à n, En plus 1 moins égale à sinus dièle En. Et on sait que, quel que soit x appartient à R, maintenant, sinus de valeur absolue de x, la valeur absolue du sinus de x inférieur ou égal à 1. هذه معروفة. donc نقدر نعوضوها ب En. donc quel que soit n appartient à n عندنا la valeur absolue du sinus ديال En inférieur ou égal à 1. donc quel que soit n appartient à n يكون عندي En plus 1 inférieur ou égal à 1. يعني اللي لاحظتو هنايا عندي ان ابارتيان ان غنبدا من او يعني او 1، يعني لا عطيت الان 0 او 1 او 2 او 3 غتكون صحيحه لهادو. دونك كل كو سوا ان ابارتيان ان ايطوال عندي هاد القضيه، يعني ان او ان ديالي غتكون انفيريور او ايغال 1. وعندي اي او 0 او 0 تتساوي او 0 تتساوي ا. دونك يعني نقد نكتب أن كيل كو سوا ان ابارتيان ان فالور ابسولي دو ان تكون انفيريور، يعني تكون انفيريور اما من واحد ولا فالور ابسولي ديال ا. نقدر نكتبها يعني غتكون صغار على الماكس ديالهم واحد فالور ابسولي ديال ا. دونك او ان اي بورني. دونك هاد لا سويت اي بورني. دونك بالنسبه للجواب ديالنا هو بورني في هذه الحاله. دابا نشوفوا واش كرواسونت ولا كونفيرجونت ولا ديكرواسونت. اون فا فيريفي هادو. بالنسبه لهادو غنعطيو او 0 مثلا تتساوي بي. دونك او 1 غانا سي الوغ لا دونك او 1 غتولي هي سينوس ديال بي تتساوي 0. منها يعني حتى او جوج غتساوي هي سينوس ديال 0 تتساوي 0. دونك غتكون عندي او ان تتساوي 0 كيل كو سوا ان سوبيريور ايكال ا 1. نقد نبينها كاع بالترجح. في هاد الحالة ما كرواسونت ما ديكرواسونت إلي ستاسيونير. دونك القضية ديال كرواسونت ما كايناش و ديكرواسونت ما كايناش على حساب القيمة ديال ا. نشوفو لا كونفيرجونس. باش نبينو بأنها كونفيرجونت غنحاولو ما ناخدوش، غنبداو من او 1 من او 1 يعني من ان إيكال 1. on a quel que soit n appartient à n étoile كما بينا سابقا عندنا n valeur absolue inférieure ou égale à 1. يعني في هذه الحالة غتولي عندنا ناخدو مثلا لا فونكسيون اف دو اكس ديالنا اون بوز اف دو اكس تساوي سينوس اكس quel que soit x appartient à moins 1
1 ولا ناخدو 0 على حسب القيمة ديال او ان الأول. دونك اف دو او ان تتساوي هي سينوس او ان. دابا هادي اون فونكسيون اون سويت ريكورونت، يعني ان بلس ان او ان راه سويت ريكورونت. غنحاول نشوفو واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. عندنا اون اف دو 0 1 مثلا ناخدو سي او ان سي او ان ابارتيان 0 1، حيت او ان قد يكون في 0 1 ولا موان زان 0، حيت هاد المجال اللي خدامين فيه غيكون موان زان حتى ل 1. اف دو 0 1 خصنا نبينو بأنه انكلو دون 0 1. كيف غنديرو باش نبينو غنحاولو ندرسو لا فونكسيون. يعني غنحسبو اف بريم دو اكس تتساوي هي كوس دو اكس. في هاد الحالة في 0 1 إلي بوزيتيف كبيرة و يساوي صفر. دونك غنحسبو اف دو 0 1 ديالنا يساوي هي سينوس ديال 0 سينوس دو 1. نورمالمون راه باين بلي انكلو دون 0 1. ونبين هاد البروبريتي ولا بروبوزيسيون. نشوفو وعندنا ان تا هو الداخل ديال 0 1، خدينا الداخل ديال 0 1، بقينا نشوفو لا كرواسونس ديال اون او ان بلس 1 موان او ان تتساوي سينوس ديال او ان موان او ان. يسوفي ندرسو هاد لا فونكسيون اف بريم دو اكس تتساوي اف بريم دو اكس هي في هاد الحالة اف بريم دو اكس هي كوس اكس موان زان اللي هو انفيريور ايكال زيرو ديكروسونت جي بريم دو اكس، يعني افيك جي دو اكس تيساوي هو سينوس ديال اكس موان اكس. يعني ندير ليتود ديال هاد لا فونكسيون. فاش درت ليتود ديال هاد الفونكسيون يكون عندي الجي هنا ما بين 0 و 1 جي بريم دو اكس، وهنا جي هنا ديكروسونت. دونك جي بالنسبة ل جي دو 0 غتعطيني 0. في هاد الحالة راه باين بلي أن جي دو اكس أصغر أو يساوي 0. دونك يعني أن سينوس دي اكس موان اكس غيكون صغر من 0، يعني صغر أو يساوي اكس. في هاد الحالة إلا عوضت، حيت عندي او ان في هاد المجال 0 1، غتكون عندي هي سينوس ديال او ان تكون انفيريور أو إيكال à او ان. دونك يعني ان بلس 1 انفيريور أو إيكال à او ان في حالة ديال يعني كرواسونت ديكرواسونت. دونك لا فونكسيون غنقولو بأنها convergente et converge vers la solution ديال سينوس ديال اف دو اكس ايكال اكس. يعني حيت عندنا تتفيريفي لي كونديسيون، عندنا او ان او 1 ابارتير 0 1، حيت حنا اللي خديناه، حيت اصلا غيكون فيها اما في موان فيها اما موان 0 ولا 0 1. وعندنا اف دو 0 1 غيكون انكلو دون 0 1 و ان كونفيرج. بالنسبة لي كونديسيون ديالي تحققوا، دونك لا سوليسيون ديال هاد سميتو، دونك لا ليميت ديال او ان اي سوليسيون ديال دو اف دو اكس ايكال اكس ديال هاد ليكواسيون. يعني ان سينوس ديال ال تيساوي ال امبليك ال، المهم غيعطينا زيرو. فهذا راه عندو الحل ديالو هو زيرو. انا خديت او ان كما قلت ابارتيان 0 1. مثلا الا خديتو سي موان المهم سي او ال سي او ان بارتيان ا موان زان 0، حيت هادي هي القيمه ديالها اما في داك المجال ولا في المجال. غنلقاو لا ميم شوز حتى هو ال كونفيرج فيغ ال.
يعني بهذه الطريقة غنلقاو كونفيرج. دونك الجواب تا هو ديال السؤال بالنسبة للسؤال الآخر يعني كونفيرجونت تا هو صحيح. دونك غنكون شي تا هذا. نمشيو لا كيسيون 2. CEN admet une limite finie. Oh non. Alors il est possible que cette limite vaut يا إما واحد يا إما زيرو يا إما بي سور دو يا إما بلوس لانفيني. يعني على حسب السؤال اللي فات لقينا بأن إل كونفيرج وعندنا سينوس ديال إل تتساوي يعني غيكون غيفيريفي سينوس ديال إل إيكالا إل دونك إل إيكالا أزيرو. دونك غنمشيو للجواب ديال فاش كاين لا ليميت إيكالا زيرو هو اللي صحيح. في هاد الحالة غنكوشيو بي. نمشيو لا كيسيون 3. On pose gamma égale à la limite quand x tend vers 0 ديال 1 sur sinus carré de x moins 1 sur x carré. alors الليميت يا اما 1 على 6 ولا 1 على 3 ولا ناقص 1 على 3 ولا ناقص 1 على 6. غنحسبوا هاد الليميت ونشوفوا شحال غنلقاو فيها. on a gamma égale c'est la limite quand x tend vers 0 ديال 1 sur sinus carré ديال x moins 1 sur x carré. بالنسبة لهذا غنحاولو نديرو développement limité ديال sinus à l'ordre 3 اللي هي limite quand x tend vers 0 ديال 1 sur x moins x carré sur 6 x à la puissance 3 sur 6 plus petit taux de x à la puissance 3 tout au carré moins 1 sur x carré égal. نمشيو نعملو ب x كاري بالنسبة لداك ديال تحت يعني غنديرو 1 ماشي نعملو ب x كاري نشوفو نعملو ب x لداخل هنايا ونخرجو من او كاري غيولي x كاري فاكتور دو 1 موان x au carré sur 6 plus petit taux de x carré حيت تو او كاري حيت عملنا ب x وخرجنا ولا x كاري moins 1 sur x carré. دونك هي limite quand x tend vers 0 نعملو بداك 1 على x كاري غتولي هي فاكتور دو 1 sur 1 moins x carré sur 6 plus petit taux de x carré tout au carré moins 1. غنمشيو غنوحدو المقامات ونشوفو النتيجة شنو غنلقاو فيها ولا بعدا غنشرو لتحت تون فيغا زيرو 1 على اكس كاري. بالنسبة ليا غندير واحد النشر ديريكت حيت نورمالمون غنلقى حتى بتي طو دو اكس بتي دو اكس كاري تو او كاري هادي نورمالمون تتساوي بتي طو دو اكس كاري في هاد الحالة بحال هادي حيدتهم ولا اكس مضروبة في بتي طو دو بحال اكس كاري مضروبة في بتي طو دو اكس كاري هي نيت هي بتي طو دو اكس كاري هادو غنديرهم مباشرة. دونك غنشر هادي ومن بعد نكتب بتي طو دو اكس كاري بحال نشرت هذا أس 2. دونك غتولي عندي واحد موان دو ا بي هي موان اكس كاري سور 3 بلوس اكس على بيسونس 4 سور 36 بلوس بتي طو دو اكس كاري موان 1. مزيان نحاول دابا نوحد المقام اللي هي لا ليميت كون x tend vers 0 ديال 1 sur x carré 1 موان نيت هذا اللي هي موان 1 بلوس x carré sur 3 موان x à la puissance 4 sur 36 plus petit taux de x carré sur 1 moins x carré sur 3 plus x à la puissance 4 sur 36 plus petit taux de x carré. هي نديرو ليميت quand x tend vers 0 ديال 1 sur x carré. هنا غنختزلو بهذا وغتبقى ليا نعمل ب x carré x carré فاكتور غتبقى لي 1 على 3 ناقص x carré على 36 بلوس بتي طو دو 1 وعلى 1 موان
moins x carré sur 3 plus x à la puissance 4 sur 36 plus petit taux de x carré. هذا غنختزل بهذا x كاري غيبقى ليا غنحسب الليميت ديريكت. إلا عطانا غنلقى 0 0 1 لتحت يعني 1 على 3. دونك الجواب ديالو هو 1 على 3. دونك الجواب ديالي هو B. نشوفو la question 4. On suppose que A égale à pi sur 4. On déduit de la question précédente que En égale équivalent à gamma sur N, N équivalent à 1 sur gamma N, ou la N équivalent à racine de gamma sur N, ou la N équivalent à racine de 1 sur gamma N. Donc, on va trouver l'équivalent ديال ديك la suite En. بالنسبة لهذا عندنا سينوس عندنا ان واحد على عندنا غاما تتساوي هي لا ليميت كون اكس تون فيغ زيرو ديال واحد على سينوس كاري دو اكس موان واحد على اكس كاري. وعندنا اي ليميت ديال ان نورمالمون هي زيرو. دونك غاما غتساوي عندنا هي لا ليميت كون اكس تون فيغ زيرو ديال 1 سور او ان بلس 1 كاري، حيت غنعوضو هنا السينوس ديال او ان اللي هي 1 بلس 1 كاري على واحد على او ان كاري. دونك غنديرو هاد نردو هاد اللي يعني هاد ليميت للديفينيسيون، نمشيو نستعملو التعريف. كيل كو سوا إبسيلون سوبيريور à زيرو il existe واحد grand N appartient à N quel que soit petit n يعني appartient à N. إلا كان عندي N supérieur strictement grand N implique بلي هذا ناقص غاما inférieur à إبسيلون، يعني لا ليميت ديالنا كاري موان غاما inférieur à إبسيلون. بالنسبة لهذه العلاقة إلا صحيحة من ابتداء من n بلس 1. دونك نقدرو نكتبو دونك لا سوم ديال من k إيكال à grand N بلس 1 تال نكتبو مثلا تال n موان 1 ولا n بحيث يكون كبر على هذا ديال 1 سور او ان بلس 1 تو كاري موان 1 سور او ان او كاري موان غاما غيكون أصغر من لا سوم ديال من k إيكال à n بلس 1 تال n موان 1 ديال إبسيلون. يعني درت داك لاصون حيت هاد العلاقة صحيحة انطلاقا من واحد n كبير، هذا تيساوي نورمالمون سي n موان غران n فوا إبسيلون اللي هو صغر على n إبسيلون. من بعد غنخدمو هاد العلاقة لا سوم ديال لي فالور ابسولو ديال k إيكال à n بلس 1 تال n موان 1 ديال 1 سور n بلس 1 تو كاري موان 1 سور n au carré moins gamma غيكون inférieur ou égal à la somme ديال les valeurs absolues من k égale à n plus 1 tel petit n moins 1 ديال les 1 sur n plus 1 au carré moins 1 sur n au carré moins gamma اللي هي inférieur à n epsilon اللي عندنا هنايا n epsilon. بالنسبة لهادي دونك غتعطينا بالنسبة لهاد الأول غيعطينا لا سوم تيليسكوبيك نقدرو نكتبو هي 1 سور او ان او كاري. جي اوبليي راه خصني ندير هنايا كا فاش درت لا سوم سي بون هنايا كا هنايا كا دونك سي لا ميم شوز إيسي. دونك غندير هنايا سي 1 سور يعني لو ديرنيي موان لو بروميي 1 سور ان او كاري موان 1 sur n plus 1 tout au carré moins هذا normalement il se répète n moins grand n fois يعني تولي هي n moins grand n fois gamma inférieur à n epsilon.
عندنا دونك إلا قسمنا على n غيولي واحد على n او ان او كاري موان واحد على n او ان او غران ان بلس ان او كاري موان n موان غران n سور n فوا غاما يكون انفيريور إيكال à إبسيلون. بمعنى دونك يعني أن الليميت ديال هذا غيمشي للزيرو، يعني الليميت ديال هذا يساوي الليميت ديال هذا. دونك ليميت كون ان طون فيغ ان ا بلس لانفيني ديال ان سور ان ان او كاري تيساوي الليميت ديال هادو بجوج، يعني نقدرو نعملو بناقص هنا تولي بلس اللي هي ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال ان سور ان ديال او ان بلس ان او كاري بلس ان غران ان سور ان غاما. بالنسبة لهذا هذا زيرو حيت غادي بلس لانفيني لتحت، هذا غيعطينا غاما اللي هي غاما، يعني أن واحد على ان ان او كاري غيكون إيكيفالون أ غاما. نقلبوهم واحد على تولي ان او كاري إيكيفالون واحد على غاما، وننزل هاديك يعني أن ان إيكيفالون واحد على الراسين ديال واحد على ان غاما. دونك الجواب ديالي هو دي. نكوشي دي. بالنسبة للexercice الثاني pour tout n appartient à n l'application fait n est définie sur r par quel que soit x appartient à r عندنا في n de x تساوي هاد القيمة et l'intégrale ديال سميتو et n égale l'intégrale ديال في n de x entre 0 et 1. بالنسبة la question 5 les valeurs de u0 et 1 sont données par غنشوفو المهم هاد القيم ونشوفو نحسبو اي 0 1 ومع اي 1 ونشوفو شكون هما اللي مناسبين هاد لي فالور اللي غنلقاو حنايا. عندنا اي 0 تيساوي هي لانتيغرال 0 1 في 0 دي اكس دي اكس، اي 1 تيساوي هو لانتيغرال ديال 0 من 0 1 حتى في 1 دي في 1 دو اكس دي اكس. بالنسبة للأول غنحسبوه غيعطينا هي انتيغرال موان جوج اكسبونسيال اكس اللي هي باينة، يعني لا بريميتيف ديالو هي موان اكسبونسيال موان دو اكس سور دو زيرو ان اللي هي موان اكسبونسيال موان دو سور دو بلس ان دومي. بالنسبة للآخر غيعطينا هي لانتيغرال من زيرو حتى لأن ديال ان موان اكس اكسبونسيال موان جوج اكس دي اكس. بالنسبة ليا غندير انتيغراسيون باغ بارتي ولكن غنديرو ديريكت، يعني غنشوف هذا يعني من داك او ان او بريم ديالي تساوي مثلا اكسبونسيال موان جوج اكس، وبالنسبة لفي هي ان موان اكس. دونك غيولي عندي هنايا هي بريميتيف ديال هادي موان ان دومي اكسبونسيال ديال دو اكس، يعني غندير موان ان دومي هنايا اكسبونسيال موان دو اكس entre 0 et 1 موان لانتيغرال نورمالمون تكون عندي موان ديال هذا ونديريفيو هذا موان مع موان غيولي بلوس، يعني ان دومي اكسبونسيال موان دو اكس من 0 حتى 1 دو اكس. بالنسبة لو بروميي بالنسبة لواحد غيمشي 0 موان موان بلوس ان دومي، حيت هذا القيمة ديالو ان دومي موان بريميتيف ديال هذا هي moins exponentielle moins 2x sur 4 entre 0 et 1. Il y a 1 demi moins, بالنسبة ديال واحد غيولي moins exponentielle moins 2 sur 4 plus 1 sur 4. اللي هي نورمالمون إلا حسبنا هادي غتولي عندي واحد على جوج ناقص واحد على 4 غتولي هي واحد على 4 ناقص exponentielle moins 2 sur 4. هادي هي لا فالور ديالو. دونك بالنسبة ل يعني الجواب باردون هنا راه بلوس، دونك عندنا الجواب بي. دونك غنكوشيو هذا هو الصحيح. دابا ندوزو للسؤال السادس
la suite n est croissante. Ou là, tend vers plus infini quand n tend vers plus infini, ou là décroissante, ou là convergente. نشوفوا بالنسبة لهاد croissante بعدا نشوفوا واش يعني نحسبوها n plus 1 moins n. On a, quel que soit n appartient à m, des n plus 1 moins n كيساوي هو normalement c'est l'intégrale بالنسبة لنا نعطيو القيمة ديال 1 moins x à la puissance n plus 1 exponentielle moins 2x dx moins l'intégrale 0 تال 1 moins x à la puissance n exponentielle moins 2x dx. شنو عطيني في هذا؟ دونك غندير l'intégrale 0 تال 1 غندير مباشرة ديك لا غولاسيون ديال شال وغنعمل نعمل ب 1 moins x à la puissance n plus 1 exponentielle moins 2x نعملها غتبقى ليا هنايا 1 moins x وهنا moins 1 fois d de x دونك غيعطيني هي لانتيغرال 0 حتى 1 يعني moins x نرجع لهاد الجهة فاكتور دو 1 باردون هنايا 1 moins x à la puissance n باش غنعمل la puissance n exponentielle moins 2x de dx في هاد الحالة هذا موجب حيت المهم بالنسبة لهذا راه كومبخي entre 0 و 1 يعني داك x ديالنا دونك غيكون هذا موجب وهنا هذا موان غيولي سالب inférieur ou égal à 0 donc n est décroissante بالنسبة لهاد n il est majoré par 0 minoré par 0 et n est minoré par 0 حيت اصلا تيكون موجب مينوري موجب حيت اصلا الداخل ديالو موجب دونك هذاك لانتيغرال يكون موجب مينوري بار 0 دونك كونفيرجونت يعني عندنا جوج الاجوبه في هاد الحالة مادام هي إلي ديكرواسونت دونك غنكوشي على بي et convergente aussi. يعني إلا كانت ديكرواسونت ما تكونش كرواسونت دونك هذا مشى إلا كانت كونفيرجونت ميمكنش تمشي لبلوس لانفيني. نشوفو دابا l'exercice 3. Soit la suite AN définie par AN égale à moins 1 à la puissance n sur 2n plus 1. Question 7. Pour tout n appartient à n, on pose Sn égale, il y a la somme k égale à 0 tel n dial AK. Alors, la suite Sn est croissante, la suite S de n plus 1 est décroissante, la suite S de n est décroissante, ou là pour tout n appartient à n, Sn supérieur à 0. باش نتاكدو بان اس ان ماشي كرواسونت وماشي ديكرواسونت نحسبو اس 1 و اس 0. بالنسبه لاس 0 تيعطينا واحد، اس 1 تيعطينا واحد العدد صغير، دونك ماشي كرواسونت. وي عندنا هنا الا حسبنا اس 0 يعطينا هي ا 0 اللي هي واحد نيت، وعندنا اس 1 كتعطينا هي واحد ناقص واحد على 3 اللي هي جوج على 3. أصغر من اس 0 في هذه الحالة يعني ميمكنش نقولو كرواسون. إلا حسبنا عاوتاني اس 2 غنلقاوه كبير على اس غنلقى كبير على اس 1 دونك ماشي كرواسونت ماشي ديكرواسونت في هذه الحالة. غنشوفو الاس 2 و اس 2 بلس 1. عندي اس 2 تيساوي هي لا صوم من كي إيكال 0 ديال 2 أكا، يعني نحسبو اس 2 بلس 2 موان اس 2 باش نعرفو واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. غتعطينا هي لا صوم بوغ كا إيكال 0 تال 2 بلس 2 ديال أكا موان لا صوم كا إيكال 0 تال 2 ديال أكا اللي هي نورمالمون هي نقدرو نديرو هي أ 2 بلس 1 بلس أ 2 بلس 2 بلس لا صوم ديال كا إيكال 0 تال 2 ديال أكا موان لا صوم ديال كا إيكال 0 تال 2 أكا، يعني هذا
حليتو بحال هكا. دونك غنمشي نقص هادو بجوج، عطيني هي moins 1 à la puissance deuxième plus 1 sur 2 facteurs deuxième plus 1 plus 1 plus moins 1 à la puissance deuxième plus 2 sur 2 facteurs de deuxième plus 2 plus 1 اللي هي نورمالمون هي ناقص واحد على 4n plus 3 زائد واحد على 4n plus 5. نورمالمون هادي غتعطيني هي موان 2 sur 4n plus 3 إلا وحدنا المقام اللي هي صغير من 0. دونك اس دوزيام غتكون ديكرواسونت. بالنسبة نحسبو اس ديال اس دوزيام بلس 1. اس دوزيام بلس 1 حتى هي إلا حسبناها نفس الطريقة غنخدمو هادو غنخليو واحد جوج اللي غيبقاو عندنا وغنحسبوهم وغنلقاوها كرواسونت. وبالنسبة للسيني ديال اس ان غتكون بوزيتيف. علاش؟ حيت اس دوزيام غتكون بوزيتيف و اس دوزيام بلس 1 غتكون بوزيتيف حتى هي. نقدو نديرو هاد الطريقة ولا نكتبوها هكا. اس ان تتساوي هي واحد ناقص واحد على 3 زائد واحد على 5 ناقص واحد على 7 زائد هكا غادي. بالنسبة لجوج الأولى غتكون كبر من 0، جوج الثانية غتكون كبر من 0 اللي موراه. حتى إلا كان عندنا هنايا حبسنا في داك اللي موراه هنايا واحد على 9 نفترض هنا حبسنا غيكون هادو موجبين اللي موراه النيت موجب، وإلا نقصنا غيبقى موجب حيت غيكون صغير على هذا. دونك اس ان غتكون كبيرة قطعا على 0. ولا نخدمو هاد النسبة بالحساب عادي غنلقاو بأنه ستريكتومون بوزيتيف. دونك بالنسبة للأجوبة ديالنا غيكون عندنا بي يعني اس دوزيام ديكرواسونت و هادي ديكرواسونت. بالنسبة لا كيسيون 8 pour tout cas appartient à n on pose et k égale l'intégrale de 0 til 1 t à la puissance de 4 ddt de sorte que Sn égale la somme ديال moins 1 à la puissance k ديال ik. alors قال لك Sn غتساوي واش هاد القيمة ولا هاد القيمة ولا هاد القيمة ولا هادي. بالنسبة حنايا غنحاولو نحسبوها. دونك اس ان تتساوي هاد القيمة يعني غنعوض إيكا بلانتيغرال كيكال 0 تيل ان موان 1 على بيسونس كا لانتيغرال ديال من 0 تيل 1 تي على بيسونس دو كا دي دي تي. غندخل لا صوم نخرج لانتيغرال هي لا صوم ديال من كا إيكال 0 تيل ان ديال موان 1 على بيسونس كا تي على بيسونس دو كا دي دي تي اللي هي نورمالمون هي لا صوم هي لانتيغرال ديال لا صوم كا إيكال 0 تيل ان موان تي او كاري تو على بيسونس كا دي دو تي. عندي الحق نكتب هكا وهادي غتولي بحال سويت جيومتريك. دونك غيولي عندي هاد لا صوم تيساوي هي 1 موان تي au carré à la puissance n plus 1 sur 1 moins t au carré d de t اللي هي نورمالمون هي l'intégrale من 0 til 1 ديال 1 موان ندير هنا خرج موان 1 على بيسونس n plus 1 فوا t على بيسونس 2 فوا فاكتور د n plus 1 هي 2 n plus 2 على 1 plus t carré d de t. قد نحل هذا نرجو بحال 1 دي تي على 1 بلس تي كاري بلس لانتيغرال ديال موان دو موان 1 على بيسونس n بلس 1 تي على بيسونس 2 n بلس 2 دي دو تي على 1 بلس تي كاري اللي هي تتساوي نورمالمون لانتيغرال من 0 حتى ل 1 دي دو تي سور 1 بلس تي او كاري دي دو تي موان غنخرجو هذا موان 1 موان غتولي موان 1 على بيسونس ان بلس ولا نخليها هكا لانتيغرال من 0 حتى ل 1 ديال تي على بيسونس 2 بلس 2 سور 1 بلس تي كاري دي دو تي. نقد نكتبها حتى هاد الكتابة 0 1 دي دو تي سور 1 بلس تي كاري دي دو تي. غنحيد واحد موان 1 مع هاد الموان تولي بلوس هنا هي موان 1 على بيسونس ان لانتيغرال 0 1 تي على بيسونس 2 بلس 2 سور 1 بلس تي كاري دو دو تي. دونك هو هاد الجوج
حيت هادو بحال بحال، يعني يا اما درتي موان زيرو بيسونس ان بلس ان ولا بلس موان زيرو بيسونس ان، دونك هادو لي صحاح. جوج. ننتقلو لا كيسيون 9. اون ديدوي كو لا سويت اس ان طونفيغ بلس مي كون ان طون، يعني غنحسبو لا ليميت ديالها بلا ما نكملو القراءة ديال هاد الأجوبة. نشوفو الليميت ديالها شحال غتساوي. بالنسبة لهذا غنحسبو الليميت ديال غير هذا، حيت عندنا هذا غنحسبوه صافي، غنحسبوه ديريكت. عندنا لانتيغرام زيرو تال ان ديال دي تي سور ان بلس تي كاري تيساوي هي، نديرو البريميتيف ديالو هي ارك طونجون ديال تي اونتر زيرو و ان، في الاخر غنلقاو هي بي سور 4. نمشيو عاوتاني بالنسبة لهذا، نديرو القيمة المطلقة ديالو بيسونس ان ديال لانتيغرال زيرو ان تي على بيسونس دوزيام بلس دو سور ان بلس تي كاري تي تتساوي هي لانتيغرال من زيرو تال ان هادو موجب بلس تي كاري. عندي اي وعندي تي على بيسونس دوزيام بلس دو على تي على بيسونس دوزيام بلس دو على ان بلس تي كاري غيكون انفيريور كال ا تي على بيسونس دوزيام بلس دو، حيت هذا كبير على واحد والمقلوب ديالو صغير على واحد ونضربو في هذا، دونك غيعطينا هاد تي على بيسونس دوزيام بلس دو. نباسيو على لانتيغرال هي تكون عندي أصغر من زيرو ان تي على بيسونس دوزيام بلس دو تي دي تي، اللي هي نورمالمون هذا نحسبو غنلقاو فيه هي غنشوفو نحسبو ديريكت، يعني بخيت ان سور دوزيام بلس 3، دونك غنلقاو في ان سور دوزيام بلس 3، ان سور دوزيام بلس 3 اللي تيمشي للزيرو طون فيغ زيرو، دونك هاد البارتي كلها غتمشي للزيرو، دونك الليميت ديال اس ان غيكون هو بي سور 4. دونك الجواب ديالي هو بي، عندنا القيمة لا ليميت هي بي سور 4.